اهلا. السلام عليكم الاستاذ، كي داير استاذ زياد؟ لاباس عليك خويا جمال؟ كلشي مزيان؟ اه ça va، الحمد لله، كلشي بخير. انت هاني مزيان؟ بخير الحمد لله. كي دوزتي اسيدي عيد العرش الشميه في مصر؟ مزيان؟ الحمد لله، الحمد لله. اسيدي بصحتك اسيدي التصويره مع ديك فاش ما عرفت سميتها، ديك الممثله. راك عارف حنا المغاربة الممثلين عندنا ضعاف، ما كنفهموهمش بزاف. شكون؟ اين ممثله؟ اللي مثلتي مع، اللي تصورتي مع الممثله. سميتها ما عرفتش سميتها الصراحه. الفاسي، الفاسي. منار الفاسي ولا بحال الفاسي. هكا. الفاسي. المهم ندخل الموضوع ديالنا على حساب اول حاجة غادي نهضر معاك على حساب الفيديو اللي درتي على ذاك الحكم المصري اللي ظلم الوداد، ما عمرني ننساه، في 2019 وعطى اللقب للترجي، اللي قال لك لا واه، اللي وقفوا رجعوا حيدوه، اللي قال لك لا واه. شكرنا فين؟ شكرنا خويا في كازا، كيخرج في الرباط. الرباط حنا ما كاينينش تما. كون خرج في كازا كون سمع السبان بالمعقول. وان شاء الله الا جاتك شي ندوه صحفية معاه وقولها له، قول له جماهير الوداد ما عمرها تنسى لك ذاك اللقب، حيت انت اللي حيدتيه لنا، بيلانتي والبيت الاول ديال العملود، حيت تما يلا كان غادي يطبق القرار ديال لمسه اليد، كان ما كيكون imagine كيكون عادي. الا ما كانش عاد ديك يعني من بعد ديك البطولة ديال الشباب غيطبق، جا هو طبقوا علينا. شوف سبحان الله، ديما عارف سميتو، راه درتي عليه الفيديو تنسيت لي سميتو. جهاد قريشه، جهاد قريشه. جهاد قريشه، راه سبو كاع واحد الخطرة مرتضى منصور، راه دار له واحد السبان ما عمرني كذا. لا، هو مختلف عليه بواحد الشكل كبير في الشارع المصري، مختلف عليه، يعني ما متفقينش عليه. شوف نقول لك واحد القضيه، هذا كان كيحكم ديما الماتشات ديال الترجي فاش كان كيمشي تونس، ديما الترجي كانت كتربح معاه. وحنا ديك الساعات كنا الناصرة ودي هذا ما يصلحش يجيبوه لنا. هذاك السيد راه ديما هو الترجي كتربح معاه. الترجي هذاك رجع l'histoire ديالو، الترجي فوق ما تلعب كتربح معاه. وتجي تقول لي انا، تجي يقول لك لو انا حكم، فاش دار ذاك البارح البورتاج مع هاني حتحوت كيهضر بواحد النفخه. بيني وبينك حمد الله اللي حيدوا لك الايقاف، وعلى وهو كمل ديك البطولة ديال اوروبا ديال الشباب، راه مشى هز حوايجو ال paquetage ديالو، قال له سير بحالك. صافي، قالوا له سير، الله يسهل الله عليك اخويا. حكم ضعيف انت، ملي فرقه وحده معروف بانك كتربح معاك، انت حكم ضعيف. هادشي غادي نقول لك. نجيو ندخلوا للدوريات. علاش الدوري ديالنا تختار هو الاول؟ حيت هما الدوري علاش كيختاروه السي او السيد زياد؟ على حساب كيجبدوا لك من الشباب وانت غادي. كي غاديين المنتخبات ديالك، كاين المنتخبات ديالك. ها حنا نعطيك مثلا دابا الميزانية ديال الدوري المصري، واش هي الميزانية فاش كيدور حنا عندنا حنا اللاعبين؟ لا. غير حنا في الفرق ديالنا في هذه المنطقة العربيه، الدوري المغربي هو الوحيد اللي كيتبدلوا المنافسين كل عام. كتلقى الوداد، الرجاء، الجيش، دابا رجعت الماس، عاود تقدر كتلقى بعض الخطرات الفتح الرباطي كتنافس على البطوله، تلقى في ديك الفترة اتحاد طنجه داتها، وما فيش راه عندهم الاهلي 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 الاهلي. كتمشي للسعوديه، الهلال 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 الهلال. باش غادي نعطي هذاك احسن دوري؟ دابا حنا براسنا كنشوفوا الالمان، كنلقاو الالمان كتلقى بزاف البايرن هي اللي مسيطره، ولكن كيكلاسيو ال Premier هي الاولى، كتجي موراها لا ليغا l'Espagne، كتجي موراها ديال البرتغال ولا ما نعرف شكون، وعاد كتجي دي فرنسا، عاد كتجي ديال الالمان. هاد المرة اللي هبطت الالمان وقيلا جات quatrième، لان علاش؟ حيت كيديروك على حساب المنافسة ديال الدوري، شحال عندك من فرقه كتنافس عندك والعصبه. هذا هو علاش كنت طالع نشرح معك. يعني انت كتشوف بان فعلا البطولة المغربية اقوى بطوله عربيه؟ بالنسبة للمنافسين. انا كندير البطولة على حساب المنافسين. علاش حتى تونس ما كتعجبنيش؟ كتلقى الترجي الترجي الترجي. شتا هادو اللي حدانا، الجواري اللي حدانا، ولا عندهم بطوله مزيانه، مرة طالعه اتحاد العاصمه، مرة طالعه مولوديه الجزائر، مرة الاتحاد بالعباس، مش مرة طلع شي خنشله، الا طلعوا خنشله الا لقاوها يطلعوها حتى هي تنافس معاهم. يعني اي فرقه تقدر تنافس على البطوله. واش هذاك الدوري ما تستافدش منه؟ الدوري المصري ما كتفرجلوش، ما نكذبش عليك. علاش ما كتفرجلوش؟ départ عارف الاهلي داير البطوله، الالمان علاش ما تفرجوش؟ عارف البايرن داير البطوله. l'Espagne لا، كتبقى مضاربة الريال، البارسا، الاتليتيكو، كتبقى مضارب، انت ما عارفش شكون. والبريمير ليغ طبعا. البريمير ليغ حتى هي ما عارفش شكون. انت كتجبد من نيوكاسل، انت كتقول كتختار نيوكاسل، توتنهام، الارسنال، المان يونايتد، تشيلسي، تخرج لك شي فرقه عاوتاني في الجنب، كريستال بالاس ولا راه. انا قلت لك نجيك من الاخر، شتي ياك هادو اللي حدانا، هاد الجواري اللي حدانا، هاد المضبين اللي حدانا، وكنت كنسمع بارادو طالعه كتنافس على البطولة وكتبقى غادي عندهم معاها. البطولة ديالتهم احسن من تونس يمكن. واش راه قلت لك حياتهم كلها ترجي. هاد المرة اللي تبعنا الافريقيا وبقينا شوف كاين. الافريقيا، بقينا كنقول يا ربي تربح الافريقيا وتفرجنا تصور شحال هادي ما تفرج حتى جا الديربي ديال الافريقيا مع الترجي، وإلا ما خسروش يديو البطوله. تصور الماتش كتشوفه من العدم كتقول يا ربي غير الافريقيا تدي البطولة خويا زياد، يعني على الاقل يطلع منافس جديد. الزمالك هذاك العام علاش كنا كنتفرجوا فيها؟ غير كنقولوا يا ربي الزمالك تديه. انا كنجي نشوف الاهلي كنلقاو دايزه بست نقاط، الاهلي اقطع عليا الدوري المصري، طفيت التلفازه، البطولة تحسمت. صافي انا كي نشوف الاهلي فايت الفرق الاخرين في الست نقاط، طفيك وسير قضية لك شي غرض اخر. لا جا الترجي وكذلك، بصح حنا في البطولة لا، كتلقى الفرقة فايته بسبعة النقاط بحال هكا والله لو كتمشي لها البطوله. كاينه. هذيك راه صرات لنا حنا، انا ودادي وصرات لنا، كنا فايتين بسبعة النقاط وفي التالي مشات لنا البطوله، داتها لنا الفتح الرباطي ديك المرة، وعاوتاني كنا غاديين وداتها لنا الجيش في التالي في طنجه. يعني كتيبة حنا عندنا في البطولة ما تضمنش والله، واخا يكون غادي عندك الفرقة غادية بسته سبعة تحيد لها البطوله، تحيد لها. في مصر لا، الالمان لا، تونس لا، حيت هادو سبحان الله العظيم من عند الله ما عرفتش دوك الفراقي بحال البايرن بحال الاهلي بحال الترجي، وحتى الحكام كيخافوا منهم باش نهضروا الواقع، يعني باش ما نكذبوش. يعني كتحس الحكام بان كيخافوا. كاينه واحد العدالة تحكيميه اكثر في البطولة المغربيه. ماشي بس اشوف راه حنا واخا كنوضوا كنتقاتلوا، حقا فكرتيني بركان وداتها، كنقولوا لا حقا هذه حقا هذه، هي شكون اللي دا هذا العام؟ داتها الماس. عندها شي مشروع؟ ما عندهاش. وبركان ربحات الماس والرجاء ربحات الماس وتعادلت مع الجيش، تعادلت معاهم الجيش aller-retour وداتها الماس. علاش قلت لك حنا عندنا البطولة الوحيدين في هادو ديال شمال افريقيا، راه قلت لك حنا وهاد خنشله اللي حدانا الوحيدين اللي عندهم البطولة ما كتعرفش شكون غيديها، كلشي غادي متوازي. نرجعوا على ديك القصة ديال اللي قال لك ديك اليد ديال ديال سيراميكا مع الاهلي بيلانتي. باش تعرفوا خواف. انا نجيك من الاخر اخويا، كانت لعبه الجيش مع بيراميدز، حكم افريقي ضربت نص اللقطة ضربات حريمات، علاش هذاك ما عطاش بيلانتي البيراميدز؟ شتي ديك اللقطة ديال حريمات مع بيراميدز ولا ما شفتيهاش استاذ زياد؟ ديال لمسه اليد ديال حريمات مع بيراميدز نفس اللقطة ما عطاش بيلانتي. تجي انت تخرج قدام العالم، تجي تقول قدام في البرنامج ديال هاني حتحوت وتكذب على العالم، تقول لهم حقا هذيك لا راه بيلانتي. السيد كان جاي ساهي كاع ما على بالوش، الكره كتشوفها جاية وضربها ليه في يديه. انا عرفت ملي قال لهم البارح هذيك بيلانتي، وراه ما نكذبش عليك، وعندهم الصح اللي كانوا موقفينه تمايا وقالوا له غير سير بحالك اخويا، وعند الصح مرتضى منصور اللي سبك ديك المرة راه الوحيد اللي سبعته، قال لهم هذاك راه ما يسوى ما يصلح، ما ربيط راه ما على حال. ودابا راه واقيلا حتى مع هذا العام هذا راه ما يعطولوش على اللجنة اللي سمعت، حنا راه دعينا عليه بعداك في اللجنة ديال التحكيم ديال مصر، كان كيسانيك ما يطلعوه ساعة. البارح شفتو مقموع وقال لك غادي يدير شي برنامج، الوحيد اللي ما كنتصنتلوش في التحكيم هو هذاك. باش نجيك من الاخر اخويا، السيد رجع التاريخ ديالو مع الترجي، يجي هذا بوكريشه مع الترجي، الترجي كتربح 100%. وحنا ذاك الماتش ديالنا في ال aller ذبحنا، و vraiment سعيد الناصري كجماهير وداديه قال لك انا حقا خرجت في المغرب. تصور حنا عندنا الحساسية مع الرباط الجيش بحال دابا حنايا، هذه راه طبيعيه، راه جا ودادي فراوي يخرج شي حكم تقول له bravo bravo درتي تحكيم واعر. واش الجيش باغي الناس دير العصبة؟ الراجل تبغي دير العصبة راه ما يبغيش. بس غادي يخرج قال لك انا، قال لك حتى من الجماهير قال لك شكروني. قلت له عندك الزهر اخويا، جيتي في الرباط هبطتي في l'hôtel ديال الرباط ما كاينش حداك الجماهير الكل، خرجتي في كازا وجيت تسمع السبان من تما حتى للمطار. تحياتي لك اخويا جمال، تحياتي لك. تحياتي لك اخويا، شكرا لك اخويا، الله يحفظك، شكرا لك. شكرا، الله يحفظك السي زياد. يخليك، مرحبا بك. هي عندك ما تنساش الا جاك شي داك انا كنشوف داك الريبورتاج ديالك مع ديك الصحافة اجيبو نجيبو لكم، نجيبو لا نجيبو ضيف، قول له نجيبو ضيف، جيبوا ضيف الله يرحم لك الوالدين. صافي مشات والله تنقلب عليه والله العظيم تنجيبو لكم عادي مرحبا. الله يرحمك الوالدين. صافي مشات على ودك على وجهك يا جمال. ايوا راه ديما كنتبعك الله اخويا، وديما يخليك. كندير لك les j'aime وديما هذه شرف كبير لي، الله يحفظك. ضروري ضروري. جينا لا، لا. لمصر نجيو لعندك ان شاء الله. مرحبا مرحبا، الله يخليك الله الله يخليك، شكرا لك. تحياتي. تحياتي.